السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله يا شباب هنحل practice test 1A كتاب الوورك بوك للصف الثالث الثانوي. نركز مع بعض يا شباب في الأسئلة إن شاء الله، علشان طبعا أسئلة كتاب الوورك بوك مهمة جدا. السؤال الأول عندنا سؤال choose. نسمة first met her best friend when she space at primary school. When she has been, when she was being, when she was, when she is. طبعا يا شباب هنا أنا هستخدم past simple، فالإجابة هتكون was. يبقى نسمة first met her best friend، يعني نسمة قابلت صديقتها الأفضل لأول مرة when she was at primary school، وهي في المدرسة الابتدائية. Number 2. I am going to wait، أنا هنتظر until they know at the price of the mobile of the phone before I buy it. أنا هستنى لحد ما يعملوا إيه؟ يقللوا من سعر الفون الموبايل before I buy it. طيب prevent يمنع، increase يزيد، reduce يقلل، replace يستبدل. يبقى الإجابة قول reduce. يبقى I am going to wait، أنا هستنى until they reduce لحد ما يقللوا سعر الفون before I buy it، قبل ما اشتري. نخش على الجملة number 3. What space at midday yesterday. عندنا يا شباب هو محدد وقت فين في الماضي. طالما يا شباب محدد وقت في الماضي يبقى هستخدم الباست continuous. past continuous اللي هو ايه؟ was aware والverb plus ing. طيب هنا انا عندي are you doing، طبعا مش هتنفع. were you doing، ايوه هي دي الباست continuous. you were doing برضو past continuous. have you done مش هتنفع. طيب هنا مستر اختار were you doing ولا you were doing. هنا احنا عندنا يا شباب ده سؤال، طالما السؤال يبقى هستخدم صيغة السؤال اللي هي بتبتدي was aware والفاعل والفعل في ing، فالإجابة هتكون were you doing. Number 4. We can't use the internet، مش هنقدر نستخدم الانترنت at the moment في هذه اللحظة because the computer، لأن الكمبيوتر is، فالإجابة هتكون طالما مش عارفين نستخدم الانترنت يبقى الكمبيوتر ماله تمام يا شباب والله أنا offline، مش متصل بالإنترنت. Number 5. كمال space an English person before he met my friend Jack. هنبص هنا يا شباب عندنا كلمة before وجاي بعدها past simple، يبقى هنا أكيد قبلها يكون فيها يا شباب، مفروض هنا يا شباب هيكون قبلها past perfect، فالإجابة يا شباب هتكون hadn't meet. الإجابة هتكون يا شباب hadn't meet. يبقى hadn't met، يبقى كمال hadn't met an English person before he met my friend Jack. نخش يا شباب على اللي وراها. It is best to، من الأفضل أن space the dried fish in water before you cook it. من الأفضل أن أنت تعمل إيه؟ to soak، تنقع dried fish السمك المجفف في المية before you cook it، قبل ما تطبخه. طبعا sink يغوص، seek يسعى، soak ينقع، وسيف يعني يوفر، وبتيجي معنا ينقذ، فالإجابة هتكون soak. Number 7. Before there was a bus to her village، قبل ما يكون في أتوبيس للقرية بتاعتها. منى and her brother، منى وأخوها space to school. يا ترى had always walked ولا were walking ولا have always walked ولا walk to school. هنبص هنا القاعدة بتاع before وراها past simple، وهنا هتبقى past perfect اللي هو had والتصريف التالت،
فالإجابة هتكون letter A had always walked. Number 8. The students التلاميذ were very helpful كانوا متعاونين and helped to ساعدوا space some of the rubbish that was in the canal. التلاميذ كانوا متعاونين وساعدوا في ان هم يزيلوا تمام بعض القمامة that was in the canal اللي كانوا في الترعة. يبقى الإجابة هتكون remove يزيلوا، لأن rescue ينقذ، respect يحترم، research يبحث. Number 9. You can't talk to طارق، مش هتعرف تتكلم مع طارق because he not out. used to go، had gone، has just gone، goes. هنبص هنا يا شباب هنلاقي جملة بتقول انت مش هتقدر تتكلم مع طارق لانه لسه خارج، فالإجابة هتكون has just gone. الإجابة هتكون has just gone لأنه لسه خارج حالا، فأنت مش هتقدر you can't talk to طارق، مش هتقدر تتكلم مع طارق. Do you often music from the internet؟ do you often هل انت space music from the internet؟ طبعا do you often download هل بتحمل music from the internet؟ يحمل موسيقى من الانترنت. Number 11. Ola is nervous متوترة ليه؟ because she not talk to the class before. لأن إيه؟ لأن هي عمرها ما ألقت خطبة أو ألقت حوار على الفصل قبل كده. يبقى الإجابة هتكون طبعا مش never gives، غلط، ولا had never given، ولا never used to give. الإجابة هتكون has never given، عمرها ما عملت الحاجة دي. ليه يا مستر اخترت present perfect؟ علشان كلمة هنا before. My father said، والدي قال that his teacher إن المدرس بتاعه was very space my father couldn't talk in his lessons. والدي ما كانش بيعرف يتكلم في الحصص بتاعته. يبقى المدرس ده كان strict صارم. طبعا عندنا enthusiastic متحمس، fatherly أبوي، kind عطوف أو طيب. Number 13. don't be late ما تتأخرش. the bus at exactly 10 o'clock. احنا عندنا هنا يا شباب القاعدة بتاعت ميعاد ثابت في المستقبل. في الميعاد الثابت يا شباب في المستقبل بستخدم present simple، فالإجابة هتكون leaves. مواعيد المواصلات، مواعيد المحلات، المواعيد الثابتة عموما بستخدم معاها present simple. Number 14. نبيلة space her grandchildren she always gives them lots of sweets and presents. يبقى نبيلة بتدلع أحفادها. فين بتدلع؟ عندنا spoils. طبعا النويز يضايق، هيتس يكره، spills يسكب. عندنا spoils هي اللي يدلع أو يدلل. A lot of people كتير من الناس are waiting for the museum to open مستنين المتحف علشان يفتح. It's space busy there today. is being was is going to be has been. طبعا كون ان في ناس كتيرة واقفين منتظرين المتحف يفتح يبقى ده دليل ان هو هيكون مزدحم، فهستخدم is going to be. ليه؟ عشان هو عطيني دليل. Number 16. The teacher is going to our homework tomorrow. المدرس في شباب ناس هتستعجل ويختار دو، لا هو المدرس مش هيعمل الواجب بتاعنا، ده هيصحح لنا الواجب بتاعنا. mark. Number 17. It is very hot in the house. الجو حر في المنزل. I space on the air conditioner. قرار سريع، هعمل ايه؟ هشغل التكييف. I will turn. حازم doesn't like cold water. ما بيحبش المياه الباردة. but ولكن we space him that swimming is good for him. ولكن احنا في ناس هتتسرع وتختار encouraged. لا encourage يا شباب تاخد to المصدر. we convinced
him أقنعناه. بتساوي ايه الفعل convinced ده؟ persuaded. تمام، يبقى هنا الجملة بتقول إن حازم ما بيحبش المياه الباردة، ولكن احنا أقنعناه إن هو يعوم. العوم is good for him، كويس ليه. Number 19. We can't use the classroom 5 tomorrow. مش هنعرف نستخدم الفصل رقم 5 بكرة because they not the walls. paint will have painted are painting will paint. هنا شباب ده مستقبل، احنا مش هنقدر نستخدم الفصل رقم 5 بكرة. ليه؟ لأن هما هيكونوا بيدهنوا الحيطة، فالإجابة هتكون are painting. طب ليه يا مستر استخدمت are painting؟ لأن دي اسمها future arrangement، ترتيب في المستقبل. هما مجهزين الأدوات والفرش والبوية وكل حاجة، فهنا هستخدم are painting. بستخدم المضارع المستمر للتعبير عن ترتيبات في المستقبل، يعني حاجة أنا مرتب أعملها في المستقبل. نخش على اللي وراها يا شباب. Where does your family to go on holiday next summer? Where does your family طبعا intend to، أين تنوي أن تذهب عائلتك في الصيف القادم. The mechanic الميكانيكي space repairing your car by the end of the week. الميكانيكي قبل نهاية الأسبوع هيكون خلص إصلاح السيارة بتاعتك. الإجابة هتكون will have finished، حدث سيكون تم قبل وقت معين في المستقبل. يبقى هنا استخدمت will have finished ليه؟ لأن الحدث هيكون خلص قبل by the end of the week، قبل نهاية الأسبوع. ده اسمه مستقبل تام. المستقبل التام بستخدمه في التعبير عن حدث سيكون تم قبل وقت محدد في المستقبل. to make bread عشان نعمل bread first make اعمل mixture خليط of flour and water من الدقيق والمية. I haven't seen the new adventure film طبعا yet، طالما عندنا not يبقى yet. The school secretary is school secretary is for sending emails to the parents، يبقى مسؤولة عن responsible. عندنا طبعا في responsible for، وفي عندنا in charge of مسؤول عن برضه. أحمد لندن he is going to return to Cairo، هرجع للقاهرة next week. يبقى هو راح ولسه مرجعش، تبقى has gone to، لكن لو راح ورجع تبقى has been to. Not many people have read my cousin's book because she could not find، لأنها مش لاقية ناس كتيرة. not many people مفيش ناس كتيرة قرت my cousin's book لأنها مش لاقية publisher ناشر. كريم has been really good at English، كويس في الإنجليزي. he went to England on holiday last summer، فالإجابة هتكون طبعا يا شباب since. ليه؟ عشان هنا في زمنين، مضارع تام وماضي بسيط اللي بيربط ما بينهم كلمة since. My grandparents house is old fashioned، موضة قديمة and doesn't have many، مفهوش many ايه؟ judges. تمام، أدوات. When we saw the hotel لما شفنا الفندق we space that it was great place for holiday. طبعا لما شفنا الفندق we knew احنا عرفنا ان هو مكان كويس للأجازة. This film is very، الفيلم ده very I would prefer، بفضل ان احنا نتفرج على something that will make us laugh. يبقى الفيلم ده serious، جاد. احنا عايزين نتفرج على حاجة تضحكنا، فالإجابة هتكون طبعا serious، لأن الفيلم ده is very، this film is very serious، هذا الفيلم جاد جدا. بفضل ان احنا نتفرج على حاجة تضحكنا.